سلام، اليوم جيتكم بواحد الشوربة عاصمية 100%. الله الله، شوفوا شحال بنينه، اي تبان بنينه صح. هيا بسم الله نبداو. شوفوا، نسحقوا هنايا، هنا كان عندي blanc de poulet مع شوية لحم غنمي. هنا قطعت ربطه صغيرة تاع الحشيش. هنا حبه طوماطيش تكون كبيرة رابيتها، ماشي رابيتها، رحيتها pardon. وهنا حبه بصل وفص ثوم، وعندنا كاس تاع الفريك، les épices، فلفل الكحل، العكري، هذا راس الحانوت، شوية قرفه، راس المغرفه، هذا القزبر وهذا الملح. هادو كامل، هذه مغرفه صغيره، مغرفه صغيره، هذه نص مغرفه، هذا شوية فلفل الكحل، وهذه مغرفه صغيرة تاع القزبر والملح. نجو نبداو، نجو نديرو الزيت في القدرة. انا درت في القدره، تحبي ديري في la cocotte، ديري فاش حبيتي. درت شوية زيت في القدرة، نخليها تسخن باش نجو نديرو هذاك الدجاج واللحم يتقلاو هما الاولين. هنا بعد ما سخنت الزيت نجي نديرو هذاك اللحم. تقدري ديريها بلا والو وتجيك بنينه. خلوه يتقلى هو الاول هكا. دوك نشوفوه تقلى bien هكا، نجو نديرو هذاك هاوليك البصل والفص تاعكم. انايا باش تجيني الماكلة بنينه لازم نقلي كلش. نخلوه يتقلى شوية البصل باش نجو نديرو الطوماطيش اللي كنت رحيتها. شوفوا بعد ما تقلى هذاك البصل نجو نديرو الطوماطيش. شوفوا الطوماطيش نحيد لها القشرة تاعها باش رحيتها. نديرو الحشيش، القزبر، خليت شوية باش نديرو مع الاخر، و les épices. الا كان عندك شوية نعناع ديري لها شوية نعناع. انا عندي اليابس نديرو مع الاخر. نديرو كلشي يتقلى. شوفوا ال tomate concentrée مازال باش نديرها حتى وين نمرق باش ما يتقرسليش هذاك اللحم. ودوكا نجو نغسلو كيف كيف الفريك. شوفوا نجو نغسلو الفريك. شوفوا انا درت كاس، بصح هاد الكاس راهو معمر بزاف، donc نقص منه، au moins نقص منه هكا. نقصت منه شوية برك. شوفوا الطريقة تاع كيفاش نغسلو. هنايا عمرته بالماء، دوك نروح نصفيه، نرميلو هكا الماء تاعو في لافابو، ونقعد غير نعاود واحد 3 fois هكاك مع الاخر باش نديرو الماء سخون حتى تشوفوا بلي هذا كامل راه حد نقاطي كحوله وكاع يتصفى باش نقولوا بلي مغسول الفريك. شوفوا هذه هي الغسله ال deuxième، شوفوا بدا ينقص. شوفوا هذه la troisième وهذه la quatrième. شوفوا la différence كيفاش كان مع الاول وكيفاش دوكا. دوكا نحيلو هذا الماء ونديرو ماء سخون، نخليه شوية في الماء سخون. هوليك نجي نديرو الماء سخون قدامكم. شوفوا كيفاش راهو منقي. خلوه شوية هكا في الماء سخون. شوفوا هاوليك بعد ما شللتو دوكا نروح نديرو يتقلى شوية باش نمرق. كما قلت لكم نجي نديرو هذاك الفريك يتقلى شوية باش نمرق. شوفوا انا هاد الشوربة تاع ماني الله يرحمها، واختي هي اللي مدت لي la recette تاعها، vrai عاصميه. راني دايرة كلش يتقلى على نار قليله parce que الفريك يكون زايد النار ياسر. خليه يتقلى، بعد نجي نمرق. نسيت ما قلت لكمش ديري قيس هكايا شوية خميصه، دوك شوية نجي نمرق. شوفوا دوكا بعد ما تقلى لي كلش نجي نمرق بالماء سخون. بسم الله. هيك خليها طيب شوية، تبدا تغلى باش نجي ندير tomate concentrée. شوفوا هي راهي تغلي. جبت هنا un bol درت فيه هكا une cuillère à soupe تاع tomate concentrée، ونجو نحو شوية من الشوربة لهنا باش نحلو قبل هذيك la tomate bien باش نديروها، ما نديروهاش directe. هاي نحلوها bien. هنا مغرفه تكون كبيرة، vraiment كبيرة، بدير معمره. زيد شوية باش تحل bien. عباك ريحتها تاعي بزاف بنينه، ريحه تاع الحشيش بزاف بنينه. هكا ونجو نرموها لداخل. نكملو نخلوها طيب. شوفوا خطره على خطره حركوها parce que هنايا راهي قاويه النار باش ما يلصقش هذاك الفريك، حركوها خلوها تكمل الطيب. شوفوا بعد ما طابت انا نجي نحكم هكا شوية نعناع يابس نفتتو فوق الشوربة. هالك c'est bon طابت. انا نحبها ثقيلة، تحبوا خلوها خفيفة خلوها خفيفة. C'est bon زدت لها شوية نعناع يابس. الشوربة تاعنا راهي واجدة. هيا واش يا خي ياكل، قولي واش رايك في الشوربة؟ بنا دوق البوراك. الله يبارك. شنو بالعقل؟ دوق العقل البوراك. بدا في الشوربة. بوراك بنين، شوف بلي بنين بزاف. راك تعرف البوراك تاعي. بنين. بسم الله. بنا. الله يبارك يا. هيا بصحتك. الله يسلمك.